3900. 13200 divisé par 4400 درهم. 4400 درهم كيبقى لكم الواحد 4400 درهم اللي هي 440 اورو. فوالا باينه 13200 درهم غادي تقسموا على 3 غادي تعطي لكم 4400 درهم. الواحد هي 88000 ريال نيتا البنات. ما كاينش دابا فاطمه الزهراء. بيان سور راه عارفين البنات هادشي هذا. الا كان شي ذهبي باغي يقسم لك الشرطله راه كيزيد عليك، يعني ما كيديرش بحال هكا. مثلا هادي دايره 13200 درهم يديفيزيها باغ 3 ولا الا كانوا 4 غيديفيزيها باغ 4. نون يجي ياخذ واحد ويدير شغل يديه فيه ويقول لك واحد لو بري بوحدو. مي نو هادي باينه غير كي كتكون شريتها ولا اي حاجه كنقسموها على عدد الميجات اللي فيها. السلسله بنانه ديال العنق. وشكرا حبيبتي. كاينه sur commande. أمناء قراص عيني. إلا بغيتي ديزي الواتساب راه لي نيميرو تليفون épinglé sur les commentaires. صيفط لينا ميساج et bien sûr نجيبوها لك sur commande avec plaisir. بيتيما عليكم كامل خوتنا. ليفريزون لاترونجي ما كايناش. مي الا بغيتي صيفطيها ليا لاله رحاب. ناديه لعناية داكوغ حبيبتي حنا نخليوها لك. ناديه قالت لك خليها سلسله وغادي تاخدي. قولي لي حقا اين كولور بغيتي في لي روج ا ليفر باش نصيفطوه ليك ناديه. حيتاش لا بروشين حيتاش لا ديرنيير فوا اللي صيفطنا ليك فيها ليفريزون باردون لا كوموند ديالك ليفريزون. انا صافي مشاو ليا المصطلحات. اللي صيفطنا ليك لا كوموند ديالك فيها ما كانوش لي روج ا ليفر مي دابا هما كاينين. اختاري لا كولور اللي بغيتي. جو بون بقاو غير هادو ياسين هذوك جوج بقاو لك. اختاري واحد فدا اما الغوج ولا هذا ولا المارون. المهم اللي بغيتي فيهم قوليها لي باش نصيفطوا عليك معاهم ناديه. هزار بحر واو بلاد واو. سلام زين حبيبتي. عافاك شحال الثمن ديال التمليش سير الصابوني عمران نزار. داكشي سور كوموند. الا بغيتو دوزو الواتساب راه النيميرو التليفون ايبيغلي في الكومونتير. صيفط اللين ديال الفيسبوك الاكرام الشكل ما دخلها. سلام زين حبيبتي. عافاك شحال الثمن. النار حيت كتخرج ولادها دوليج. فوالا السلسله اللي في عنقك طويله الثمن ديالها بالنسبه لهادي دايره 7300 درهم 144000 ريال. 7300 درهم بيان 730 اورو اللي 730 اورو 144000 ريال. فوالا الله يبارك فيك هاجر بحار. ميرسي حبيبتي. قولي لي اختك الزين تمن اختي ديالاش زكيه حبيبتي. بديتو بلا بيا ميموني سيام. لا راكي يجي شي في الوقت. يلا قلنا بسم الله حتى حنا. براسلي فين كيف اختكم في الله. هذا داير 9700 درهم 9700 درهم ديال 960 يورو اللي هي 970 اورو. فوالا 9700 درهم ديال 960 يورو. اختي صيفطي لي شي خاتم. فوالا مرحبا حبيبتي تستاهلي كل خير. فوالا بالنسبه شحال البراسليات اللي في يديك. بالنسبه لهاد لي براسلي اللي لابسه لكم انا كيف ما كتشوفوا معايا كاين هاد لو بروميير اللي هو علاش براسلي اون ميم طون فوالا غورميت كيبقى لكم هذا ب 2900 درهم هي 2900 درهم بيان 280 يورو ب 290 اورو. فوالا اللي هي 58000 ريال. بالنسبه لهادو ب 13200 درهم مليون و 64000 ريال. C'est trop beau tes yeux merci. بالنسبه لهذا ça coûte 9700 درهم 9700 درهم اللي هي 970 اورو. سميره ال ميرسي بور لي كور. براسليت كالفين بري فاطمه الزهراء ديري واش حبيبتي 9700 درهم اللي هي 194000 ريال. سلام ديال عافاك شتي تزوينه ما تفوتش 3000 درهم. ما تفوتش 3000 درهم. ما تفوتش 3000 درهم. 3800 1900 3000. فوالا كي شوفي هادي شحال داير لها الثمن ديالها. سلام حبيبه باغا واحد لا باغ مارياج عاد ما نقول واش نقدر نلقاه عندكم. واسمح لي 3 دي ايريس رامي. ما فهمتش كي داير لا باغ مارياج اللي بغيتي. الا كان عندك لا فوتو ديالو غتصيفطيها لينا في واتساب وغالبا الا ما كانش عندنا نجيبو لك سور كوموند. مرحبا حبيبتي. وجاوبي نبيله مش لو كومونتير ديالك لي زارتيكل حبيبه. لي زارتيكل نو فاشيفاي سي فري ما كيبانوش لي زارتيكل ما يمكنش. شحال البراسلي الواحد اللي في يديك. فاطمه خير كيف قلت داير 4400 درهم الواحد. ما كيبانوش. لا ما كيبانش كاع.
راه كيبانو ما ياسين. كيبانوش. شوف دابا مزيان. انا رجعت وجد شحال داير ديك السلسله طويله اللي فوق. بالنسبه لهذه دايره 9700 درهم. ها نتوما دايره باردون 7300 درهم 7300 درهم بيان 730 اورو اللي هي 730 اورو 146 الف ريال 7300 درهم بيان 730 اورو. فوالا شوفوا معايا السنسله ديال الكرافاج البنات كتجي غزاله. البوندونجيف ما فيها حتى يعني حتى بيير ما فيها لا حجر لا والو. فوالا شوفوا معايا وكتبقى لكم ب 7300 درهم 146 الف ريال. بالنسبه لهذه كتمشي مع لونسومبل ديالها فيها هاد لاشين بوندونتيف لا باغ وحتى لي بوكل. فوالا فالونسومبل كامل كيبقى لكم 9500 درهم 9500 درهم بيان 950 اورو اللي هي 9500 درهم 190 الف ريال. فوالا بالنسبه لونسومبل كامل. ما تخرجي واش كتصيفطوا لهولندا؟ نو ما كنديروش لا ليفرازون برا المغرب فقط المدن المغربيه. ديري هذاك الوريقات ديالو مي كيف قلت الا بغيتي هاجر بحار سي حبيبتي راني كنجاوبك على لي كومونتير ديالك راه غير كيوصلوني معطلين سي بور سا. فوالا واش واختي براسليات نبيله السيد. بالنسبه لهذا البراسلي اللي هو غورميت اون ميم طون فكيبقى لكم ب 2900 درهم 2900 درهم بيان 280 يورو 290 اورو هاكي 2900 درهم 150 الف ريال. بالنسبه لي براسلي ديال التخرام كيبقاو لكم 13200 درهم. هذا اللي سامبل داير 9400 درهم 940 اورو. فوالا اللي هي 188 الف ريال. وبالنسبه لهذا البراسلي اللي لابسه لكم هنا ديال فان كليف فكيبقى لكم 9700 درهم. ساره عزيزه مرحبا بك حبيبتي. فوالا سلام اختي عافاك شحال الخاتم ديال المغياج شمال. بالنسبه لهذا كيبقى لكم 3500 درهم 3500 درهم و بيان 350 اورو اللي هي 3500 درهم اللي هي 350 اورو. فوالا بالنسبه لهاد لا باغ 3500 درهم مزيانه. الله يكبر بيك سكينه عويناتك حبيبتي لي خطيك. كوكو انا جيت سولت عليك البارح منوره ما شاء الله الله يسخر. امين حبيبتي ميرسي بوكو لي خطيك. بون البارح راكم عارفين لو جور دو روبو ديالي سي بور سا ما درتش لكم اللايف. سلام اختي عافاك شحال الخاتم ديال المغياج؟ فوالا كيف قلت 3500 درهم اللي هي 350 اورو اللي هي 70 الف ريال. سلسله الحضور اللي فانقك عافاك. بالنسبه لهادي كيف قلت دايره فوالا 7300 درهم 7300 درهم بيان 730 اورو 7300 درهم اللي هي 730 اورو. فوالا سلام اختي عندك داكشي زوين السلسله كامله كمال السلسله ما فهمتش صراحه عزيزه حبيبتي شنو قصتي بلو كومونتير ديالك. جاوبي نبيله سعيد سي راني جاوبتها على لي كومونتير ديالها راه يمكن كيوصلوكم لي ريبونس معطلين سي بور سا. فوالا كديروا تسهيلات في الاداء رحابه حبيبه. بيان سور ناديه براده حبيبتي كنديروا اون فاسيليتي كتعطينا اون افونس و لو ريست ديفيزي بار 3 موا يعني داكشي اللي بقى لك كنقسموه لك على 3 شهور. فوالا هذه هي الطريقه مكناسيه السلام كي دايره رحاب الحمد لله حبيبتي. جيسبر تكونوا بخير وعلى خير نتوما. شكرا حبوبتي افيك بليزير حبيبه. انتي قولي بلورو اختي السلسله هذه دايره 730 اورو 730 اورو 730 اورو اللي هي 7300 درهم 7300 درهم او بيان 730 اورو. فوالا بالنسبه لهاد السنيسله اللي حدا البراسلي واش غورميت وبراسلي غورميت اي براسلي اون ميم طون فيها زياده ونقصان ومن هنا راها براسلي. ها نتوما كتجي مزيونه البنات فنه في اللبسه ودايره غير 2900 درهم 58 الف ريال ثمنها مناسب زعما. عافاك عاودي قولي لينا كاع لي بري اللي في يديك. زينب مرحبا حبيبتي. بالنسبه لهاد لاباك داير 3500 درهم هي 350 اورو 70 الف ريال. بالنسبه لهذا 2300 درهم 46 الف ريال 2300 درهم. بالنسبه لهذا 2900 درهم 850 الف ريال. هادو بثلاثه دايرين 13200 درهم اللي هي 320 اورو مليون و64 الف ريال. كاين هذا داير 9400 درهم 188 الف ريال. بالنسبه للفين كليف 9700 درهم اللي هي 194 الف ريال. بالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 2000 درهم هي 2000 درهم.
2000 درهم او بيان 200 اورو اللي 40000 ريال. كاين بحال هذا ديال 3100 درهم. هاد لا غورميت 700 درهم 14000 ريال. هادي 2000 درهم اللي هي 40000 ريال. هادي اوسي 700 درهم ديال 3 دي 14000 ريال. هادي 3000 درهم 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. وبالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم كان كيلعب فيها زياد هذا ما هي فوالا. كيف قلت بالنسبه لهادي 4300 درهم 86000 ريال. وهذا ديرنيير 6600 درهم. قول انا ميرسي سي انا هو اللي عرضت البارح بحال هكا بحال الشكل ديال هكا وراتهم لي هما الحمد لله. بحال برد باش شويه فوالا. سلام. شحال غرام ليلى حبيبتي؟ فيديو نشوفو باردون. بالنسبه للغرام ديال 990 درهم فوالا 7800. ها انت تشوفي نبيله السيد حبيبتي راني جاوبتك وغير ما عرفتش شنو قلتي لي انت في الكومونتير. واذا راه هو هذاك الا كان هو بحال هاد الشكل هكا داير هكا. جنة الإدريسية انت حبيبتي شوفي معايا. هادو هما لي غورميت. اختي سوتوا غافينيتي حساره كبيره شحال كدير. نوري في اللايف. حنان الزيري مرحبا. راه خديت عندك الخاطر وعزيز عليا. سوتوا غافينيتي واش كتقصدي هذاك الطويل ولا حصيره؟ قلتي لي حصيره. ياسين عطيني لو سوتوا غافينيتي ديال الحصيره. ربي شوف قولي ياسين. الى نعرف الله الحمد لله شكرا لله. تجي معايا البنيت الله يستر الامور. تبارك الله عليك يا بنتي كلشي الله يبارك فيك الله يخطيك ميرسي. بحال الصغيره اللي معاك شحال؟ 800 درهم. هادي 800 وهادي لا 800. ماشي صغيرين كاع هادي. الثاني هادي دايره 7300 146000 ريال 100 و46000 ريال ديال الكرافاج برون. عليكم. ثمن براسلي العريض سامبل. نزار لينا بالنسبه لهاد البراسلي اللي لابسه ليكم شي شويه دابا. تبارك الله. بالنسبه لهاد البراسلي كيبقى لكم 9400 درهم اللي هي 940 اورو. عطيني ياسين السوتوار ديال الرافينيتي ديال الحصيره اللي في يديك الثمن فوالا بشحال خاتم اللي في يديك اليسار. نهيله سدي كيف قلت حبيبتي ديال 3500 درهم اللي هي 350 اورو فوالا اللي هي 70000 ريال 3500 درهم بيان 350 اورو. 3500 درهم اللي هي 350 اورو. اللي جبتيها غورميت. مليكه حبيبتي بالنسبه لهادي دايره 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. وبالنسبه لهادي الصغيره دايره 700 درهم 14000 ريال فوالا. كاينه هاد السنيسله فوالا شوفوا معايا. هادي كتبقى لكم 16900 درهم 6700 درهم بيان 1690 اورو اللي هي 1690 اورو اللي هي 16900 درهم 16900 درهم فوالا 6900 درهم ou bien 1690 فوالا. مريم ميرسي حبيبتي لي خطيك. شكرا فوق البارطاج مريم شكرا. عوينات كازدين لي خطيك فوالا. بالنسبه للاخت اللي بغات السوتوار ديال رافينيتي فهاد لو سوتوار داير 16900 درهم 6900 درهم ou bien 1690 اورو اللي هي 1690 اورو اللي هي 16900 درهم ديال الرافينيتي البنات ديال الحصيره. شوفوا معايا الحصيره شحال غليظه ومضوبله من هنا فيه الذهب الابيض. ها نتوما هذا راه الذهب الابيض اوسي هنا فوالا. وهاد السويسيات هنايا كيجي غزال بزاف في اللبسه البنات ايبر مانيفيك. سا كوت 16900 درهم ou bien 1690 اورو اللي هي 16000 فوالا 16900 درهم اللي هي 6900 درهم ou bien 1690 اورو اللي هي 1690 اورو اللي هي 16900 درهم 6900 درهم فوالا. ما شاء الله الله يكبر بك. ما قلت ماما ميرسي. شحال الغرام اختي؟ 390 درهم الغرام حبيبتي.
مرحبا اخويا. فوالا بشحال الغرام ما جاوبتينيش. ليلى حبيبتي 390 درهم. ميرسي بوكو حبوبتي افيك بليزير. زينب غورميت خريشات اللي عندك وشكرا. بالنسبه لهذه اللي لابسه هنا دايره 800 درهم 800 درهم بيان 80 اورو. هذه اوسي 800 درهم 16000 ريال. خصني سلسله صغيره جوج اللي لابسه واش عندها حلقات. الثانيه هذه نو ما فيهاش. مرحبا مرحبا. فوالا انت اللي زوينه كاع ما يبان دابا. الله يكبر بك سهام حبيبتي. راكم ما كانوا عوينات كليفنين كاع ما نبان لك. ليلى اختك الزين نابوت ماما وي كاين. انا نوريه لك حبيبتي. تصيفط لي العنوان ديالك ياسين اخويا. مرحبا اسيدي. فوالا شحال الذهب الغرام داير؟ الذهب الغرام فوالا 390 درهم اللي هي كلشي اللي هي كيف قلت 7800. كلشي غزال تبارك الله. الله يحفظ من العين الزين ديالك. الله يكبر بك مريم اكبر حبيبتي. ميرسي بوكو ليلى اختك شكرا. واخا انا غنوريهم لكم دابا في دوادادي. سلام اختي البراسليات اللي في يديك شحال عاملين. بالنسبه لهادو كيف قلت كاينه هاد الاولى كتبقى لكم شوفوا معايا. هذا ب 2900 درهم. هو براسلي غورميت اون ميم طون 2900 درهم ب 290 يورو. بالنسبه لهادو 13200 درهم الواحد اللي هي 1,64,000 ريال. وبالنسبه لهاد البراسلي كيبقى لكم فوالا لي سامبل 9400 درهم. وهذا 9700 درهم اللي هي 970 اورو. وليناس ناس لازين عفاك انا وعكوزتي فدوا دادي داكوغ حبيبتي. ها نتوما شوفوا معايا كاينه هاد السنيسله هادي كتبقى لكم 3800 درهم كلوي. هادو تري زالامود بالنسبه لهذا. يلا كيفاش خرجوا هاد الشهر دايرين فوالا 3800 درهم اللي هي 380 اورو. 380 اورو فوالا اللي هي 3800 درهم. $3800 dirhams ou bien 380 euros اللي هي 3800 درهم. 3800 درهم اللي هي 380 اورو. فوالا 3800 dirhams ou bien 380 euros. Ça ou فوالا 3800 درهم بيان 380 اورو اللي هي 380 اورو. فوالا 96,000 ريال. فوالا وليني سلسله زينه عافاك مرحبا. سلام اختي سنيسله اللي فرقك شحال الثمن ديك الطويله. بالنسبه لهادي دايره 9000 باردون 7300 درهم 7300 درهم بيان 730 اورو. 7300 درهم اللي هي 730 اورو. فوالا شحال السلسله اللي لابسه نهيله ديوان. بالنسبه لهادي دايره 800 درهم. هادي 800 درهم وهادي كتمشي مع لونسومبل ديالها. بالنسبه لهادي 7300 درهم 7300 درهم. فوالا سلام اختي عافاك. شي حلقات بالسلسله ديالهم الكورميت بالخاتم عافاك والثمن. سلمان طه عافاك قول لي انت وبيان اختي ما عرفتش دير لنا داك البروفيل اللي لو مونطون اللي يناسبك باش نعرف شنو نوريك يعني الثمن اللي تقدر عليه. وديك الساعه مرحبا حبوبتي عافاك. بغيت نشوف كورميت 3 دي. عمران يلا وريتها لكم دابا مي جو بونس كاينه كتهضر ليا على هادو اللي انا لابسه. هانتي هادي دايره 3000 درهم وهادي دايره 700 درهم. فوالا بالنسبه لهذه 3000 درهم 3000 درهم هي 60000 ريال. وهذه دايره 700 درهم اللي هي 14000 ريال 700 درهم بيان 60 يورو. فوالا الغرام راه كنقولها وكنعاود 390 درهم الغرام. ولكن للتوضيح فقط راه ماشي هذاك لو مونطون اللي يعني 390 درهم كتعني ان لي زارتيكل اللي كنوري لكم راه الغرام ديالهم ديال 390 درهم. نون با دو تو راه هذاك ما كاينيش الثمن ديالهم حيت كيمشيو بالموديل. راني دائما كنوضحها لكم في شاك لايف كو هذاك لو مونطون اللي كنقول لكم انا ولا اي ذهبي كيف ما بغى يكون نوعو راه كيعني خام يعني مازال
ما مخدومش كاع، ما داخل لا اليد، مازال ما داخل لاتوليي، مازال ما جا الفيترينا، مازال ما والو، يعني الذهب ما مصنوعش، مازال ما راسمينلوش الموديل اللي غيديرو، مازال ما حتى شي حاجه. مي حنا كندخلو بالموديل اوتوماتيكمون غنبيعوه بالموديل. والخر بشحال؟ شيماء هذا داير 2900 درهم، 58 الف ريال، وهذا الاخر داير 9700 درهم، 194 الف ريال. هذا 194 الف ريال. الله يكبر بك مبولت ماما، ميرسي. تحياتي ليك حبيبتي دينا والناس ديال الجزائر، مرحبا بكم. شحال الغرام ما جاوبتيش ليلى؟ انا يلا جاوبت عاد دابا على هذا السؤال اللي من قبيله هو كيتعاود. غورميت خديجه الى عندكم، شكرا. سونيا كاينه هذه دايره 700 درهم، هذه هي الرقيقه. كاينه المويان هذه دايره 2000 درهم 40 الف ريال، وهذه دايره 4300 درهم 86 الف ريال. جبتي لي واحد الخلخال راه كحل تما معاك كلشي غزال تبارك الله. الله يحفظك من العين، الله يكبر بك حبيبتي، ميرسي. ما بينينش. ها انت حبيبتي شوفي معايا كون جوبينا سنفتيس. ها انتوما شوفوا معايا اي فوالا حبيبه ديالي. ممكن نشوف شي حلقات. حنان ايمان كاينين بحال هادو اللي انا لابسه هنا ديال 3 دي دايرين 1700 1500 درهم 1700 2000 درهم على حسب انتي وشنو بغيتي. موجودين حبيبتي براسليات فوالا. سهام الحسوني كيف قلت بالنسبه لهاد لو بروميي داير 2900 درهم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. 2900 درهم ب 290 يورو. هادو بثلاثه دايرين 13200 درهم. هذا داير 9400 درهم، وهذا 9700 درهم. فوالا جاوبيني اختي حبيبتي، كنجاوب على كاع لي كومونتير ابار لي ما شفتوش. ورينا ستاس القنيطره، تحياتي ليك حبيبتي في دوام الناس ديال القنيطره. نشوف حلقات. حنان قولي لي لو مونطونينات باش تعرف شنو نوريك. مرحبا سلام عافاك. سي سو سوار افيك دي بيرل اون كولور. داكور عطيني داك اللي فيه الاحمر والخضر سو سوار هكذاك. سيوري سناسل ديال 2000 درهم. زهره حبيبتي انا كنوريكم سنيسلات. كاينه هادي بون انا غنشوف. ها نتوما كاينه هادي دايره غير 1000 درهم 20000 ريال 1000 درهم ou bien 100 euros. 1000 درهم 1000 درهم 100 euros 1000 درهم اللي هي 20000 ريال. فوالا شوفوا معايا 1000 درهم 1000 درهم ou bien 100 euros. 1000 درهم 1000 درهم ou bien 100 euros اللي هي فوالا 1000 درهم ou bien 100 euros. سنيسله ديال الخريشات البنات كتجي غزيوله على شكل دي زيتوال. فوالا نجيمات ودايره 1000 درهم. بالنسبه للاخت اللي بغات ما فايتاش 2000 درهم كاينه هذه دايره 1900 درهم. ها نتوما دايره كيف ما كتشوفوا معايا 1900 درهم ب 180 يورو 190 اورو اللي هي 1900 درهم. 1900 درهم اللي هي 190 اورو واللي هي 58 الف ريال. باردون 130 الف ريال 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال 1900 درهم ب 180 يورو 190 اورو اللي هي 1900 درهم. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا كتجي غزاله ثمن جد مناسب وكتبقى غير ب 1900 درهم 38 الف ريال بالنسبه لهاد السنيسله. دو فيتا دوفا وي حبيبتي راه تقريبا النهار كامل كيبقى في المحل. سلام عافاك. دي بيرل اون كولور. ايمان تحيفه هانتي شوفي معايا هاد لو سوتوار فيه لي كولور. هاد داير 100 باردون 6300 درهم 126 الف ريال 126 الف ريال. هانتوما 126 الف ريال اللي هي فوالا شوفوا معايا كيجي غزال بزاف 6300 درهم بيان 630 اورو 6000 6300 درهم. كون جبتي ديال الكرتون حسن 6300 درهم. هذا فيه 500 كيتسلى كيضيع 6000
و300 درهم اللي هي 126000 ريال. 6300 درهم ou bien 630 اورو اللي هي 630 اورو. 6300 درهم. فوالا سوتوار هانتي النيميرو ديال الواتساب راه النيميرو ايبانغلي في الكومونتير 0661 72 24 79. سيرتو لينا ميساج وراه كيف ما كتشوفوا ايبانغلي في الكومونتير. شي شحال داير خاتم 3 دي بحال هذا داير 3100 درهم 62000 ريال 3100 درهم بين 300 يورو. فوالا زهرة الحياة حبيبتي انا كنوريك دي شي كاينه هذه دايره 3900 درهم 3900 درهم. 3900 درهم اللي هي 390 اورو. 3900 درهم بيا 380 يورو اللي هي 390 اورو واللي هي 3900 درهم. الان ضروري خاصني نتقدم لعندك شي حويجه انفاس بحال ايه مرحبا بك حبيبتي. الا بغيتي تدوزي لنا المحل صيفط لينا غير في واتساب ونصيفطو لك لوكاليزاسيون بالضبط ديال المحل. مرحبا ايه غتشرفينا بالزياره ديالك. سلام اختي صافا. يعني فين عندك الفدوى حبيبتي المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حين ريجستر قصر في مدينه فاس. كنديروا لا ليفرازون بارتو او ماروك يعني فين ما كنتو في المغرب كتوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم ما كتحتاجوش تخلصوا والو على ليفرازون حنا كنتكلفوا لكم كلشي. فوالا هذا السلام لذيذه على قلبي والله توحشتك بزاف اختي كريمه السماره يتوحشك الخير ورب حبيبتي. ميرسي بوكو لي اختك وانا معكم حبيبتي. اختي ممكن توريني حلقات حنان ايمان كيف قلت واش ديال شاك جور ولا شي حاجه ديال الحضور غير قولي لي شنو بغيتي ومرحبا. اهلا زينات بشحال هادي ما شفتك توحشتك كي راك دايره لاباس عليك ابتسام في الابتسام صافا الحمد لله جيسبر حتى تكوني بخير وعلى خير وتوحشك الخير وربح الزينات ديالي لي اختك حبيبتي. خاتم اللي في يدك حبيبه فاقده الامل حبيبتي لا تفقدي الامل. بالنسبه لهاد لافا كيبقى لكم 3500 درهم اللي هي 350 اورو. فوالا 70000 ريال. بالنسبه لهذا ديال فان كليف داير 2300 درهم اللي هي 46000 ريال. هادو كيبقى هذا ب 2000 درهم اللي هي 40000 ريال وبحال هذا داير 3100 درهم. فوالا افنان الا بغيتي سور كوموند راه لو نيميرو تليفون ايبانغلي في الكومونتير. مرحبا الف مرحبا. الله في المرياج ما تخليك بعينيك غنستناك. سوسو حق الله ما كرهت وحق الله عشيره شي حاجه راه من قبيله وهي مديرو مزياني واش شي نموسه ولا شي حاجه عشيره فريمون راه حتى الشوف ما كنشوفش مزيان وحق الله. بالنسبه لهادي غير كنحني بحال هكا كنهز عيني كتبقى تسكني. خاتم 3 دي شحال البخي ندى حبيبتي بحالو ديال 3100 درهم هي 300 درهم بيان 300 يورو. الله يكبر بك فاطمه بن جمعه بن بوجمعه. فوالا اختي اللي دايره فوالا جاوبيني اختي زهره الحياه. انا كنوريكم سنيسلات حبيبتي في هذاك لو مونطون. كاينه هذه دايره 1300 درهم هانتي 26000 ريال 1300 درهم بيان 120 اورو. باردون 130 اورو اللي هي 1300 درهم هي 26000 ريال. 26000 ريال. نورا بوجودكم فوزيه حبيبتي. ندى جي ديجا ريبوندي. يا الله يسخر عسولتي راني قلت لبنتي تخبي باش من نتهبط المغرب نجي نزوركم. مرحبا بك دوفيتا مرحبا غتشرفينا بالزياره ديالك والله العظيم. Je veux savoir le prix de prénom s'il vous plaît. Rachida Khodri حبيبتي بالنسبه لي prénom ou bien la personnalisation sur commande. الا بغيتي دوزي الواتساب راه لو نيميرو تليفون ايبانغلي في لي كومونتير. صيفط لينا ميساج نوريوك السنيسلات ولي موديل اللي كنخدموا ديال الاسماء ونصايبهم لك. مرحبا. بالنسبه للاخت اللي بغات الخلخال كاين هذا داير 1900 درهم 38000